اشترك الآن وتابع برامجنا المختلفة. هنقعد نعمله طول الأسبوع، واجب مهم جدا وبسيط جدا وآمن جدا جدا. المشهد كان حقير جدا من أول ما حصلت حادثة القطر الأليمة، المشهد اللي احترق فيه الوطن مع كل أسف. اللي حصل خلال هذا المشهد واحد من أحقر الحاجات اللي حصلت في مصر من أول لحظة إيه اللي حصل لحد دلوقتي. الحادثة حصلت الساعة 9:30، ما اعلنوش عنها إلا الساعة 11، وعملوا الهستيريا بتاعة الربط ما بين حملة اطمن انت مش لوحدك اللي كانت أصلا بالليل، وأجلوا الإعلان عنها عشان يحولوا ويخلوا الحادثة حادثة إرهابية. كانوا هيموتوا يخلوا الحادثة حادثة إرهابية لحد ما ربك كرم بتسريب اللقطات بتاعة المحطة. وبالتالي كانوا عايزين هم ايه قصتهم؟ شوف حضرتك، الموضوع كان حاجة من اتنين. الموضوع الأولاني حقير جدا وقذر جدا ان تكون مش هقوله. خلينا نفترض الحادثة حصلت هم حبوا يحولوها إرهابية، حصلت من نفسها وهم حبوا يحولوها إرهابية. جثث الحريق بالحرق ويلبسها ومعتز والاخوان اللي لا ساهموا لا ليهم دعوه بالحمل، عامله طالعه من غلابه الارض. الناس خلاص عايزه تقول جاي، لا موجودين ولا ايدوا ولا وقفوا ولا عملوا زيهم زي المصريين. المهم فيلبسها المعتز والحمله اطمن انت مش لوحدك، وتبقى مظاهر بقى الناس اللي بتتحرق وبتروح وتيجي وبص الارهاب عشان يعملوا حمله تحريضيه كبيره ضد المعارضين في مصر. وكان الشعار عاوزين نلبسها المعتز، عاوزين نلبسها للمعارضين، ده كان الغرض. لدرجة ان تامر امير اللي ما كانش عارف يلبسها للاخوان المرة اللي فاتت، فاكرين، بقى يجتهد ويحاول يلبسها المرة دي للاخوان. كل يوم خميس من كل اسبوع هتلاقي حد من الاخوان او من غير الاخوان عمل حاجة على السوشيال ميديا، الدنيا اتقلبت عليها خميس وجمعة لحد ما نيجي يوم السبت نوضح. اسأل. الحادثة الأولانية بتاعت الجرار اللي خبط في الجرار فشبكوا في بعض دي، يعني مش داخله دماغي قوي. حاسس انها ربما تكون كاموفلاج عشان تبين ان الموضوع طبيعي، وان ده لما شبك وفتح الشبكة فده شيء يعني مش بلاعها. يمكن تكون حصلت بس انا مش بلاعها. انت الوزارة هناك هتلاقي المتربصين بقى مين ومين الاخوان اللي بيحاربوها. شوف ده يا استاذ تامر، ده انت مالك الحاجات دي في ايه؟ معاك واسأل. مش ايه بس، مش انت اللي تقول ايه بس، انا معاك. الاستعداد الفوري من كل الجهات التابعة للإخوان وإعلام الإخوان والجزيرة والقنوات بتاعتهم ومواقع الإخوان، إنه بعد 3 دقايق من الحادثة كل الفيديوهات المتعلقة بالموضوع كانت جاهزة وانتشرت انتشار النار في الهشيم، زي ما يكون حد قال يلا الحادثة حصلت انزل بالورق الحائط، كأنه اوردر. بس لا، مش هعرف اشيلها المرة دي للإخوان. يعني احنا بنشيل للإخوان حاجات كتير الحقيقة، بس دي ما اقدرش اشيلها للإخوان. لما يعني شايلها للإخوان وعلى مسؤوليتي انا. مش هقول لكم بقى بتاعت معتز وصفارة وان القطر بيصفر وبتاع، يعني دي زيادة شوية بس ممكن نحطوها. يعني هي زيادة شوية بس تمام، يشيلها ما فيش اي حاجة، خلاص مش هنعترض بقى، يشيلها يتعلم من الدرس، بيجتهد ويحاول يلبسها. المشهد كان يسير في هذا الإطار. اللي بوظه ايه؟ ستر ربك، تسخير ربك للي سرب كاميرات الفيديو. هيموتوا، هيجرالهم حاجة من اللي سرب لقطات كاميرات الفيديو اللي أثبتت إن الحادث مش إرهابي. مصر كانت جاهزة باللقطة، لقطة عنيفة إن يبقى الحادث إرهابي، كانت تستعد للقطة واستعانت بالكومبارس اللي ما لحقتش هي واللي معاها يتبلغوا إن الخطة اتغيرت. السيدة الكومبارس نزلت تقول إن ده إرهاب.
هذا الحادث البشع والذي كان يراد له انه يدمر اول تحرك ليك، بيوريك قد ايه هم فاهمين ان مجرد استعادة الثقة تعني قد ايه لهذا الشعب الخايف. هذا الحادث البشع واللي كان مخطط ليه انه يستخدم بالشكل اللي بقولك عليه، تنطبق عليه الآية الكريمة بسم الله الرحمن الرحيم: وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. سبحان من نجانا منه. ست الكومبارس اللي الراجل كان بيمليها قال لها يا حاجة مش إرهاب، حد شاف المشهد؟ قال لها يا حاجة مش إرهاب وهي بتتكلم. بقول لك الخطة كانت معدة إن يحدث فتنة شديدة في مصر، فتنة رهيبة هدفها تحويل الحادثة إلى حادثة إرهابية. الست أكدت لك إنها كانت كومبارس بكل بساطة، كومبارس استخدمها النظام في العديد من المشاهد. ساعات في البلد يزحف من البلد، عايز كيري اللي بيطلب مني بالشدة، كيري عايز يعمل كمان سيادة المشير. مع ست الكل الحاجة ام اشرف، في عارفة كل اللي بيحصل حواليكي كده، يعني مصرية بلدي، متابعة الاخبار ومتابعة تركيا فين ايه يا ربع؟ دي اللي بيعملوها كده، دي الماسونية. بس انا عمري ما اعملها، دي الماسونية. ندمت انك رحتي وتعرضتي للضرب؟ لا ما ندمتيش. ونثبت ان احنا ورا السيسي، مش ورا السيسي، احنا ورا جيشنا. ايه هو نسكت حكم العسكر؟ دي البتاعة ديت الماسونية اللي بيقولوا عليها. اتفرجتي على توفيق عكاشة وهو بيتكلم على انا سمعت. انا بالليل كان هاشتاج راجعين التحرير الذي كان مخابراتيا بامتياز. بس انا وقت الحلقة كان عندي مشاكل كتيرة جدا، انه اي كلمة تخوف الناس، اصل انت هتقول للناس ايه في اللحظة دي؟ كانت صعبة جدا، المواضيع هتختلط. هو بيعمل الحكاية الخطة المخابراتية دي وعملها بذكاء، واللي اكرمنا ونجى الفعالية منها هو فضل الله ليس اكثر. راجعين التحرير، فالناس يعمل لك قصة تانية، انت بتعمل حدث يصنع لك حدث عشان الحدث ده ويفجره من جوه، فيفجر لك الحكاية. راجعين التحرير، لا حد كان اعلن راجع التحرير ولا حد كان نازل التحرير، رايح يحاول. احنا بادئين فعالية نكتسب بيها الثقة، نصفر واحنا في مكاننا حاجة امنة، نخبط، نعمل كلاكسات بتاع، نسمع بعض ان احنا موجودين. اطمن انت مش لوحدك، اطمن انت مش لوحدك. فقال لك ايه؟ لا الفعالية نزول التحرير، وقام مصور المواقع الالكترونية والمحطات طول الليل، اكيد كنت متابع، بتصور التحرير وجايبه لك فاضي يقول لك ما حدش نزل التحرير وفشل. يا كدابين، الفعالية لم تكن في التحرير. عشان كده نقدر ونثمن تماما الناس اللي نزلت يوم الجمعة، حقيقة رجالة قلبهم من حديد، لكن يعني يصبروا شوية. احنا حريصين على ضفر كل واحد، ودي عصابة عفنة. ثقوا في الله ثم في اشترك الآن وتابع برامجنا المختلفة.